الحشد من مر عليك، اسمعوني هكذا، الحشد من مر عليك وعبرة افواجه، كنت واقف مغلس ما لك حاجة. الحشد من مر عليك وعبرة افواجه، كنت واقف مغلس ما لك حاجة. من خلصت وطلعت لعقدتك خيط، قمت اسمع صياحك واسمع ازعاجه. استحي جا ما بقى بقصتك قطرة ماي، ما قال لك ضميرك باكر احتاجه. عد اسلام باقت بالهجوم ارواح، بس ما عندي واحد باق ثلاجه.